اهلا خواتاتي خوتي. اليوم البنات راه la commande اللي كانوا وصاوني عليها الناس ديال اللحسه بدون شوكولا، ما درتش فيها الشوكولاتة هذه البنات، فيها زيت العود، فيها العسل الحر البنات، فيها كاع الاعشاب البنات، فيها الكوفيه، فيها نخاله ديال الشعير، فيها كلشي البنات، يعني اي حاجة مفيدة كاينه هنا. البنات القريعات ها هما معقمين مغسولين. هادو البنات باش كنزين حبوب اللقاح، كنزين البنات بالكركاع وباللوز. الشوكولاتة انا ما درتوش فيها ولكن غنزينو بها الشوكولاتة البنات. ها هو القريعات البنات يكونوا معقمين مغسولين بالخل ناضين، وكنديروا فيهم البنات المكونات. وشكرا للناس اللي تاقوا فيا، راه الثقة هي كلشي. وهادشي البنات راه كيبغي تبارك الله التنقية، كيبغي تكوني نقية بزاف، يعني هادشي راه كيبقى تقليد، كيبقى تقليد وزوين. عطات نتائج للناس، يعني جاوني اوديوات تبارك الله ما شاء الله وانا فرحت بيهم. يعني الناس ملي كيقولوا لك اختي هذاك الشيء راه وافقنا تبارك الله عليك، الحمد لله الحمد لله، رضات الوالدين البنات. واخا شي حاجة قليله فيها كنربحها، ولكن الحمد لله البنات. اللي بغات شي حاجة مرحبا البنات، ها نتوما راه كنعمرها ما كنخليهاش خاوية من الوسط، يعني توصلكم في امانه الله. علاش البنات كنديرها في قرعه ديال البلاستيك؟ كاينه اللي كتكون بعيدة كتبغي تصيفط عليها كتخافي تهرس ليها، يعني الا بغيتو ترجعوها نتوما في شي قريعه ديال الدجاج رجعوها، لكم الاختيار. هنا كتطلق وكتزيد مزيان البنات وكتخرج الزيوت ديالها المفيدة. اللي بغات شي حاجة البنات تواصل معايا، راه توصلات لباب الدار بحال اللي مصوبينها بيديكم البنات، راه ما غاديش نبقاو نحلفوا لكم على شي. راه هذه ماكله البنات، راه كيبقى تقليد، كيبقى تقليد. يعني انا غنغشكم شنو نقول الله سبحانه وتعالى على غدا ولا بعد غدا نموت، شكون اللي ضامن عمره؟ حتى شي واحد البنات ما ضامن عمره. من هاد الفيديو اللي كتشوفني البنات وكتصوبها كنقول لها الله يرحم لك الوالدين، نقي وصفي باش تشربي، راه الموت ماشي بيدينا بيد الله، راه بنادم حتى كيصبح انا لله وانا اليه راجعون. المهم البنات هو ثقة، يعني انا واخا ما كنربحش فيها بزاف وكنتعذب فيها، ولكن انا كنبيعها وانا مرتاح والله كيسر. فلوس الحلال واخا كيجيو معطلين، ولكن الحمد لله كتحسي فيهم بركة البنات. نخدموا على وليداتنا وكنفيدوا حتى الناس اللي ما عندهاش وكدوي معايا، راه كنوريها طرق اخرين، يعني الا ما قدرتش تاخذ اللحسه كاينين طرق اخرين باش تغلاض. ها نتوما البنات راه كنعمرها مزيان، ها نتوما شاهدون عليا، ها هي تبارك الله ما شاء الله. نعمرهم البنات ونزوقهم. ها نتوما البنات، انا بعدا راه ملي كنبدا نصوفي ولا كناكل بسم الله. عرفتي بعدا المذاق ديالها واعر ما تسخيش بها. بنينه، كتحسي بالاخر بهذيك اللسعه ديال الاعشاب كتحسي بها. وكنعمروا البنات، سمحوا لينا على الضجيج البنات. كنعمر القريعات ديالي. ال commande البنات اللي بغاوها الناس بغاوها بلا شوكولات، حيت هي ما كتليقش غير الغلظ البنات حتى الصحة. يعني اللي بغى يصحح رجاله عيالات، اللي بغى يصحح يكسب الصحة ديالو يبدا ياكل. وعرفتي البنات هذه كتبغي ديروا معاها البنات الفيسه العمياء، كتجيبيها زوينة. البنات اللي باغيين يغلاضوا، ما داويش انا اللي ما بغاش يغلاض ياكلها قبل من الماكلة بساعة، عاشقه قبل من ساعة الماكلة. اللي بغات تغلاض حتى تاكل عادة تاخذ عاشقه كبيرة. هانتوما البنات كنعمر القريعات مزيان. ما كنخليش البنات خاوية من الوسط، كنعمر القريعات مزيان. انا بغيت ندير هذه، قلت علاش ما نشاركهاش مع البنات يشوفوا الطريقة نيت باش عمر. واللي خاصها شي حاجة تواصل معايا، انا نخلي لكم النمرة التليفون ديالي. المهم راكم واخدين نقاو الثقة البنات. ناخذ القرعة الاولى، الثانيه، كنبدا كنعطيكم النتيجه، زعما شي حاجة زوينة البنات. يعني كاين اللي ما يقدرش يوجدها، ما عندوش الوقت، كياخذوها تبارك الله بنات موظفات، يعني ما عندهمش الوقت باش يصاوبوها، كياخذوها رجال تبارك الله. راه خداو من عندي رجال بزاف كاع وعجباتهم، حتى المذاق ديالها واعر البنات. وراه دايرة حتى ديال مالين السكر، انا غنشاركها معكم البنات بما عمرت القراعي، نشاركها معكم. تبارك الله معلكه وعلم زيناتها. انا المهم ها هما البنات القراعي عمرتهم، انا دابا غادي نزينهم البنات بحبوب اللقاح، باش ما اي مكسرات عندك تزيني بيهم، غير باش بنادم تيشوفها كيش يعني ديكور زوين. المهم البنات نلقاها ضروري. كاينه البنات حتى ديال نص كيلو، هاد حبوب لقاح متميزين البنات، شي حاجة زوينة نديرو فيها اللوز البنات. تبارك الله لقات اقبال، واخا راه فيها ثمن البنات بزاف. حتى حاجة ما ساهله، حتى شي حاجة ما ساهله البنات. الانسان يتوكل على الله ويقول بسم الله، وراه ربي سبحانه وتعالى ما غاديش يخيبو. يعني بنادم يقول بسم الله وكمل على الله، ولكن راه النتيجة ديالها واعرة البنات، وراها دواء. اللي بغات تهلا في راجلها كان ضعيف ولا شي حاجة وبغاتو يصحاح ويكسب قوة وصحة زينة، تاخذها ليه، علاش لا؟ زوينة البنات هذه، نساء رجال اطفال كلشي ياكلها على حساب كلشي. داكشي المكونات اللي فيها زوينين البنات. يعني راه العسل ولا غالي، الزيت العود غالي، كلشي الله يستر غلا كلشي. مقوا مسكين الدرويش كيفاش غادي يعيش، ولكن الحمد لله كل رزقو عند اللي خلقه سبحانه وتعالى. المهم البنات هذه طريقه التزيين باش كنزين الايام ديالي. هانتوما البنات اللي خاصتي شي حاجة مرحبا، الف مرحبا. راكم واخدين النقا والجودة البنات، النقا والجودة. الفائدة ديالها واعرة. بالنسبة اللي كيسخاف كيلقى ما عندوش الصحة، عرفتي البنات زوينة كتصفي الامعاء. يعني بالنسبة اللي عندها بومزوي عرفتي البنات راه ما كيخليش ليها الصحة. يعني هادشي ديال الاعشاب راه فعال كيعطي النتيجة البنات. راه خاصكم غير تتبعوا، راه غير المداومة. واش قرعه وحده راه ما غدير والو البنات، ضروري تاخدي الاولى والثانية وكتبقاي ديما كديري في الدار داكشي اللي غادي يصحك ديما. بالنسبة اللي باغي غلاط ديري في تيل الشطبه الخبز البنات ما تلوحوش، الرفيسه العامية واعرة. الخبز اللي غتلوحيه تضيعيه، شديه وخشية اختي في الفريغو واحد النهار، نوضي ديري شوية العديسه، شوف بحال اللي بغا طيبي الرفيسه، داكشي اللي عندك ديري البلول وجبدي هذاك الخبيز فرتيه وفوريه فوق الكوكوط وسقيها. عرفتي تبارك الله حتى هي البنات كدير الصحة. هذه البنات هي اللحسه ديالنا، النتيجة النهائية. المهم البنات راه النظافة والنقاء، راه الناس اللي كيعرفوني النقاء البنات هو كلشي. يعني راه ماكله كياخذوها الناس تايقين فك، يعني كياخذوها بالثقة، هما راه دايرين نيه وكياخذوها بالثقة، وكيبقى التقليد على اللي كيصاوبها، هو اللي خاصو يكون كيعدل في التصاويب ديالو. نسيت. هذه هي اللحسه الصحراوية البنات ديال بصح. هي ال commande اللي بغات نص كيلو البنات، ها هو تا هو كاين، اللي بغات زعما تجرب. ها هي ديال البنات الكبيره، هذه واحد السيدة بغات كبيرة كيلو ونص، هذه الكيلو. تهز الصحة البنات، تاخذ هذه اللحسه اللي كتكون نيت لحسة ديال بصح. ودابا البنات غادي نشارك معاكم ديال السكر، يعني ما نسيتش صحاب السكر حتى هما، واخا كتكون حارة عليهم شوية، ولكن البنات راه زوينة ليهم، زوينة يعني كتعوضك على شحال من حاجة. هذه البنات هي ال commande ديالنا، ها انا وجدتها. غادي نشارك معكم دابا البنات ديال السكر، العشوب ديالها فيها كلشي، المسائل ديالها منهم البنات حتى نعاود نزينو بهم. هادي ها هما البنات، هادي ديال السكر غير اعشاب ما كتخلطش. هي هادي البنات، عندي commande ديال كيلو ونص من الناس اللي عندهم السكر مزيان اليوم البنات، كتجيهم هذيك السخفه مزيانه بزاف، العشوب اللي فيها زوينين، كيكونوا شوية حارين ولكن زوينين البنات، يعني فيهم فوائد كثيرة. هما منقين محمرين مقادين البنات، داكشي على حقو طريقو يا الحبيبات. هانتوما البنات تبارك الله على مزيناتهم البنات، هانتوما هذه البنات اللي عنده السكر ياخذها. وهذا هو الفيديو ديالنا البنات ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله نكون على حسن الظن ديالكم، وراه كاينين بزاف ديال الوصفات. هذه هي اللحسه ديالي البنات، اللي بغات شي حاجة مرحبا عند اختكم فاطمة الزهراء. وبغيت ثقتكم البنات، انا بغيت ثقتكم ودعموني. اللي شاف هذا الفيديو الله يرحم والدينا يخلي واحد j'aime ويخلي شي commentaire زوين ويدير لينا abonner. انا البنات راني خدامه، راه كنضرب تماره باش كندير فيديو. وشكرا والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.